اهلا، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا ملاح، كامل تكونوا بخير ان شاء الله. نبداو la vidéo تاعنا بالصلاة والسلام على رسول الله، وجيتكم بالجزء الثاني ولا ال part 2 اللي هو اللي كنت حطيت لكم من الفيديو الاول تاع قلت لكم cosmétique والقش لتحت وجلابه وتاع العرايس الفوق. وقلت لكم وعدتكم بالجزء الزواج وراني جبته لكم البنات. صورت لكم كما تعرفوا انا ما نطلق والو، كنت حكيت لكم كلش على ال magasin في الاول فيديو الجزء الاول. اللي بغى يعرف كاع المعلومات عليها راه لتحت، وثاني غادي نزيد نكمل لكم المعلومات اللي ما حكيتها لكم الجزء الاول، غادي نحكيها لكم اليوم على هاد ال magasin هادي ولا واش الفوق البنات واش تخيط ال magasin هادي. bon ثاني تخيط ب les commandes كيما الكاراكو، كيما البلايز، كيما بزاف صوالح. يعني فوق واش تلقاو خاصة العرايس تقريبا اللي تبغي تجهز ولا اللي راهي توجد في جهازها. واش توجد؟ تجبروا البنات يعني هادو صوالح، يعني chemise de nuit، تجبروا يعني اي حاجة كيما نقولوا حوايج كاع الرقاق اللي تحقهم العروسة تلقاوهم الفوق. يعني اي حاجة تلقاوهم. ثاني اسعار كيما قلت لكم، اسعار ما شاء الله، les بيجامات البنات بزاف صوالح بداعي كيما قلت لكم. يعني هنا نقول لها بداعي في الغرب، اما الوسط والشرق يقولوا لهم القنادر ولا جبه هكا normalement هكا على حسب معلوماتي، واللي راني غلطه تصحح لي في ال commentaire. bon هنا كما راكم تشوفوا يعني حوايج يعني ما شاء الله هايلين الله يبارك. كما راكم تشوفوا البداعي تاع مشطه قنادر تلقاو بزاف حوايج شابين البنات. تلقاو ثاني les caftans، تلقاو les caracos، تلقاو بزاف صوالح ثاني كما قلت لكم يخدموا ب les commandes. bon البنات بدوك نحط لكم la page انستغرام تاعهم في صندوق الوصف. كي تبارطاجي فيديو راني نحط لكم la page تاعهم تاع انستا في لا انستغرام في صندوق الوصف البنات. كما راكم تشوفوا هادو les caftans خفاف يعني شابين، يعني الوليمة هكا تكون مناسبة تكون خفيفة ما تكونش حاجة زعما هكا. المهم اصلا اليوم راه ماشي بحوايج كلي تقال تقال تقال، يعني لبسوهم تلبسها غير العروسة في عرسها ولا في مناسبة تكون زعما هكا قريبه ليها بزاف بزاف، لي زعما هكا ولا تكون عاد nouveau mariée ولا يلبسوك حوايج اللي تقال بزاف. واما حوايج ولاو كاع اليوم تقريبا يلبسوا غير لي حوايج خفاف برك هكا، les قناطر الفوق كيما راكم تشوفوا خليجيات، يعني كيما نقولوا لهم هادو les ملايات، الملايات البنات عفوا نسيت اسمهم، الملايات normalement يسموهم هادو راكم تشوفوهم هكا بالكحل. المهم ملايات هادو يا يعني شوفوا كلش البنات، يعني تلقاو كلش اي حاجة. لتحت القش وال cosmétique نعاود نذكر، والفوق بيجامات بداعي قنادر خليجيات les caftans كاراكو بلايز سبابة العرايس مهم بزاف صوالح، بزاف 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 صوالح. مهم حوايج رقاق بلا ما نذكر اسمهم المهم تفهموني. اي حاجة اي حاجة اي حاجة خاصة بالعروس تلقاوها البنات كلش. ثاني راهم دايرين promotion فيهم، يعني كما راكم تشوفوا يعني كيما هادو تاع المشتا وكاع راهم كاين راهم دايرين فيهم promotion. يعني تاني كيما نقولوا قنادر كاين اللي خفاف شابين تاع شابه، حوايج شابين الله يبارك تبارك الرحمن. كما قلت لكم هذه هي. bon هذا المحل هذا جاي في درب الوسطاني، دوك في اخر الفيديو دوك تشوف نصور لكم الدرب وين جاي البنات، الدرب تاع وين كاين المحل دوك تشوفوه معايا في اخر الفيديو. وثاني كما قلت لكم دوك نحط لكم la page انستا اللي تبغي تهضر معاهم اللي تبغي تحقق كاش حاجة ولا تسقسي على حاجة ولا على السعر تاع كاش حاجة ولا تكوموندي كاش حاجة ولا اي حاجة اي حاجة اي حاجة ولا معلومات على المحل ولا اي حاجة. bon ترسل لهم في الخاص في la page تاعهم الخاصة بالمحل وصاي. هذا ما كان البنات. bon هذا هو الفيديو تاع اليوم. باش نقول لكم تبقاو على خير، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، ومع محل اخر ولا مع روتين اخر ولا مع وصفه اخرى، je sais pas ما على باليش. المهم يكونوا حوايج في les vidéos اخر ان شاء الله، فيديو قادم ان شاء الله. ونتمنى دعم قناتي باشتراك القناة و commentaire و j'aime حبيبات قلبي، ونقول لكم تبقاو على خير.